الشخشوخة البسكرية طبق يتطلب الصبر والجهد وطول البال. شهرته تعدت المنطقة، إذ أصبح أكلة وطنية. هي الشخشوخة الأصلية هي بسكرية من ولاية بسكرة، فيها الخضروات، les légumes هذيك اللي فيها هي اللي تمد القيمة الغذائية. بكري احنا ما نخدموش بالطماطم conserve تاع العلب، لا، بكري كانت الطماطم هذه تشرح وتيبس وتتملح وتيبس، وهي اللي نخدموا بها. كانوا يديروها حلوة بالتمر، لانه المنطقة هذه تاعنا بسكره معروفة بالتمر. مزيج من الخضر والتوابل باللحم أو الدجاج، ومرق مختلف أبيض أو أحمر بالقمح أو الشعير، تفننت في تحضيره سيدات وشباب تعلموا ما توارثوه. فيها النوع نتاع الشخشوخه اللي هو نقدموه للضيف، وفيها النوع نتاع الشخشوخه اللي هي نفسها تتقدم للعروس، لكن نتاع الضيف وتاع العروس تكون فيها شوي زايدة حلاوة. هذه من طبيعة. Sauce blanche، oui. Blanche. D'accord. و même temps اكله صحية هذه. أكلة صحية، راهي مخدومة بالشعير هذه، ما شاء الله، ايوا، même خفيفة وصحية. أكلة تقليدية عريقة ضاربة في التاريخ، عنوان المطبخ البسكري وعلامة جزائرية.